المتحف العراقي. ال website، الموقع مال المتحف العراقي، يقول يوم مفتح. تجي للمتحف يقول لك كم معزل، الشهر الثاني يفتح. هي المفروض الرحلة للمتحف بس غيره، كل شيء يتغير بالحياة. حبيبي هي مال المتحف سوق الغزل، سوق الغزل حبيبي هو المتحف العراقي. والله المتحف العراقي شو يقول جوجل؟ يقول يفتحون من الجمعة للسبت، معزل يا بلي الصيانة. شكو نبوخذ نصر بجلطة حابة اليهود، اليسرى كلها واقعة عنده. هي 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 هي. شنو بس دجاج هنا؟ حبيبي ماكو شيء ثابت بالدنيا. هذا السوق كان يسموه سوق الغزل، وحاليا سوق طيور غزل. يعني كان شنو؟ زوالي، سجادات، هسه صار هم سوق الغزل. ماكو شيء ثابت، كل شيء مؤقت. والله هذا محنط. شلون بردان مثلج طافن، يعني ما اعرف شو اقول لك. هم حية وهم بالعراق، يعني فوق ما هي حية بالعراق. يحتاجون حلاقة جماعة، أسماك، كل شيء موجود. هي المفروض الرحلة للمتحف بس تغيرت، كل شيء يتغير بالحياة. نروح الشارع رشيد احسن يا شوف هذا الشارع خرافي. حرامات والله برا يتحصلون على الطابوقة القديمة، طابوقة قديمة يتحصلون عليها حتى يسووها أثرية. احنا نشمع مرات همين الخير زيادة يكسر. هذا الشارع ضيق، تدري شو يصير؟ كل المنتديات مال البحوث، يعني تخلي بس بحوث علمية، منتديات وفن وآثار. بناية تخبط شلون حلوة. هاي قاعدة بالكرسي. عبد الكريم قاسم مو ايه، ما تدري هذا خوش ادمي مو خوش ادمي، والله ما تدري. ناس تحبه وناس تكرهه. مع مشكلة العولمة شو تسوي؟ هذا البنك شكله أوروبي، محلات هنا كلها قديمة، يعني هذا غريب، هذا لا تقاليدنا ولا عاداتنا. شوف شكله، هذا بناءنا الحقيقي، هذا عراقي 100%، قديم بنص الزبالة بس يخبر عندي. ألف من أحلى بناية جديدة غربية. شلون حلو، الله، وهاي الباب شلون حلو. الوطن. يلا، انت تريد انشرك؟ ليش تريدني انشرك؟ يا بس الشر يعني نحكي على العراقيين، يرحم والديك، كاك شو. شوف هنا إيه؟ لا لا لا، عوف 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 عوف. شنو هاي؟ ها كلها حلوه، اثار يراد تنظيف. هاك دموعي. إيه، شو تسوي؟ شنو برايك؟ شنو التغيير اللي تريد تسوي؟ والله التغيير كترتيبات تلويزات. شو تريد تسوي؟ يعني صرت عندك السوداني. بس طلعوا شو اسمه وقف شنو؟ الجسور ما بناها. هسه عندك جسر الصرافيه على النص. ليش هيك؟ ما يصير. شو تسوي؟ ما يصير. من الناس جدد على الحكم، إيه؟ دموعي. كلها وايرات عليك. من متحف وصلنا للمتنبي، شارع جديد مقرنص حلو، بس هو ربي دخيل جميل بصراحة. يعني هذاك اشوفه عراقي حلو هذا. اي هيك استمر على هذا. من هذا سويسرا؟ اني شو اسوي بسويسرا؟ اريد عراقي عراقي. هذا منو؟ الله، هذا حلو هذا الشارع. من زمان تشتري قاري عمو؟ الشيء راقي. راقي مو؟ راقي جدا. شنو عم اكثر شيء استفادت فيه منه؟ اجتماعية، المعلومات العامة. اما ينطبق بس على العرب لو لا لا لا، بشري؟ اصلا هو احنا هذا ما ندري به. العرب اصلا ما يدرون به. الاجانب قالوا العرب ترى عندكم هيك اكو عالم وهاي الكتب مالته، عاد ترجموها. هو تونسي مو صحيح؟ تونسي. وكتبه بالاندلس لو؟ بالاندلس طبعا. ومدفون هو بمصر لو بالعراق؟ لا لا، بالتونس. بتونس؟ عمو تنصحني بيه ابدي من البدايه لو اكو انا احب اقرا؟ لا لا. ما احب اقرا. اول ما تبدا اقرا المقدمه مالته. وانت من خلال المقدمه اكو فهرس. راح تشوف. زين، هو عنده كتاب ثاني مو؟ هواي عندي بعد، رحله، اكو رحله واحده. زين، هي بمعناها المقدمه مقدمه لكتب ثانيه لو مقدمه لشنو؟ لا لا، ما عنده هم كتاب ثاني. على ابن خلدون. يعني نفس هذه، فهذه سوى مقدمه. اشكرك عمو. ذاك الشرح. افتهمتك. انا كان ظني انه اكو كتب قبل هاي وسماها مقدمه. اكو عندك كتب هواي. بس هذه شملت عامه. فهمت. شملت شكو الرحله مالته والخطب والكلام واللي شاهده. حطه. زين عمو، سؤال، شنو اكو شيء مقارب لابن خلدون قريب؟ يعني اذا شو لا، أخذه يعني اذا من انت عنده. فهمتك، يعني اذا انا مثلا معجب بابن خلدون، العفو، هل اني اعجب بغير كاتب ثاني لطالما؟ ممكن، ليش؟ زين، شنو الفرق بين ابن خلدون وعلي الوردي؟ علي الوردي عنده الشهاده مالته على هذا الكتاب. فهمتك. شهاده الدكتوراه اخذها على هذا الكتاب. فسرها. فسرها. ولخصها. فهمتك. واخذت مدى اوسع بعد. علي الوردي. الوردي اختص بالعلم الحديث يعني. فهمتك. عالم اجتماع حديث. بينما هذا لا، قديم. قديم. سبقه. فهمت. واكو بيناتهم اختلافات، بعض الاراء صارت. يعني ما طابق، خلينا نقول فد 80%. زين، اراء علي الوردي لطالما هي حديثه بعدها حديثه لو الدهر مشي؟ علي الوردي عليه هواي اشكالات. مثل؟ هواي. ايش انت عندك؟ يعني انت قاري له عمو اكيد؟ ايه. شنو اللي يقول شخص الفرد العراقي؟ مزاج. هو صح مزاجي؟ تقريبا، مو الكل. ما ينطبق على الكل. على الكل، ايه. يقول الشخص العراقي مثلا منافق. إيه. الشخص العراقي مثلا بصورة عامة وسط طبقة من طبقات المجتمع، انه ذولي تنطيهم يطلعوك نبي، ما تنطيهم. سمو، ما تعتقد هاي حالة بشرية مع الكل؟ هي بالكل، بس هو لأن عراقي. فهمتك، العراقي. على طار النفاق، انا ذاك يوم قريت فد شيء على النفاق، يقول لك النفاق كان كلش اساسي، علم البشر شلون يحشون اصلا، طور اللغه. طور اللغه، علميتهم. صارت عليها نقاشات. يعني له ايجابياته. ماكو شيء ما له ايجابيات ولا سلبيات. كل شيء اكو سلبي واكو ايجابي. اشكرك عمو، اشكرك، تسلم. شوف شكو هنا، كلها تراث هاي، والله كلها فلوس هاي. شلون بنا حلو، تحس بحنين مالتنا، سبحان الله. العولمة راح تخرب العالم، حتخلي كل شيء متشابه. تروح أمريكا، كوريا الجنوبية، الشعلة، كلها تشابه. تقهر. يقهر اللي يحس إحساس المغلوب. أشهد أن لا هاي يمكن بعد آثار الطلق بعدها موجودة. عجبني أروح البغداد جديدة، كوسترات بعد ما أدري وين. أريد أروح بغداد جديدة شلون؟ يا الله. السلام عليكم. الله يا الله، شنو هاي؟ كان فلشتني. هسه وين توصل بغداد جديدة؟ امك ما تقبل؟ صورت؟ راح اطش ان شاء الله، بعد ما مش عارف. ان شاء الله. اذا طش شو تسوي؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ طشيت يا ابو غير شو تسوي؟ وايد شغلات. الدنيا احترقت، روائح غريبة، الدنيا خلصت. سريع. ما اعرف، ما يحمد يقطوط، لازم هيك. والله حلوة هاي اللوحة. حتى المرور صافرتين هنا. بغداد جديدة؟ غير تجي بغداد الجديدة؟ بغداد جديدة؟ يا الله، بغداد جديدة لو لا؟ يا الله، السلام عليكم، شلونكم يا الله؟ السيارة الدنيا محترقة بيها. وصلت بغداد جديدة، بغداد جديدة. كانت رحلة عبالك رايح محافظات. عمي الله يساعد الفقير اللي ما عنده سيارة. انا متبهدل بالسيارة والفقير. اللي عنده السيارة يحير بسيارته. والفقير عبالك رايح محافظات وهو داخل بغداد. طوب هذا مول دي يبنوا بغداد جديدة، يقول لك أكبر مول بغداد جديدة حيكون. يعني حيقضي على كل ذيك الأسواق. ها؟ طين وسخة بغداد جديدة ولا تنظف. ترى بعرضك. وين القى هسه متيح؟ بيت عليوي. وينك بيت عليوي؟ نعم من البرد ولا قدرت اسجل. بارد بارد بارد، الهواء بارد. شنو هالبرد هذا؟